عطلت وإذا الوحوش حشرت وإذا البحار سجرت ما شاء الله. وإذا النفوس زوجت وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله. بارك الله اللهم زد فزد ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها ما شاء ما شاء الله بارك الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها ما شاء الله. الله الله والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها ما شاء الله الله ما شاء الله بارك الله